جيتكم اليوم بشربة الأعراس كما يقولها الشيف سمير خثوري بنوني، واحد البنة يا البنات ما نحكي لكمش، جربوها وردوا لي بالخبر. دارتها الوالدة spécialement على جالكم. في قدرة دارت طريفات نتاع دجاج حسب افراد العائلة، زادت عليهم 3 مغارف كبار بصله، الملح حسب الحاجة، شوية كزبر حوالي نصف ملعقة، ربع ملعقة فلفل احمر، وثلاث ملاعق زيت، وزادت ملعقتين طماطم مصبره وشوية هريسه مع طريف زبدة. ولا هنا عطاتكم الوالدة astuce، طماطم الحب ما تربيوهاش في الدواوات تاعكم، حطوها في كسكس وخليوها تفور على الشربه كي تتقلى، وتذبل امعسوها مليح بال تاع la purée هذه ومرقوا عليها. كي تمرقت زادت راس فلفل حار وربيطه دبشه. شوفوا الشربه بلا دبشه ماهيش شربه من الاخر. من بعد كي طابت الشربه تاعي كانت غسلت فنجان ونص تاع فريك، هذه الكمية تدي لكم فنجان ونص، غسلته مليح مليح وصفيته ولحته في المرقه، زادت عليه ملعقة صغيرة نتاع مرمز وشوية viande hachée، كان دارت له ملح وفلفل اسود، ما فيه لا بيض لا والو. البنات كي تلوحوا الفريك تاعكم ساعة على ساعة حركوا، كيما تعرفوا الفريك يلزق، نقصوا للغاز وخليوا الشربه تاعكم تختار وتكون شريبتكم واجدة. وما تنساوليش عصره القارص ورشه النعناع اليابس، تجيكم واحد الشربة تهبل تهبل. جربوها وردوا لي بالخبر، والله ما تزيدوا تبدلوها.